صلاة التسبيح. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. الله أكبر. سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. فانزه مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. 15 مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا
إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. الله أكبر. رمزه مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. 15 مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. سبحان ربي العظيم. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. سبحان ربي الأعلى. ده مرتبة تسبيح. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.